السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا المتتبعين ديالي الاوفياء. شوفوا القصريه شحال زوينة. اليوم ان شاء الله غادي نشاركوا معكم الشباكيه سوسيه ولا مراكشيه، شنو هي؟ بحال. هنايا لالا تيكون عندنا دقيق ممتاز ولا ممتاز، المهم دقيق زوين ديال الحلويات. صافي الدقيق تيبقى على حساب شحال بغيتي ديرو. حنا غنديرو 2 كيلو، حنا غنديرو 2 كيلو ان شاء الله. زوين هذا، درت به المسمن، درت به احسن دقيق هذاك، درت به الكيك، عاوتاني درت به الكرص، تيلصق زوين. هنا البنات النافع وحبه حلاوة. ما تحيد يدك باش نشرح لهم. هنا النافع ياك، ولا لا هذا جلجلان، هذا جلجلان، جلجلان ومعلقة ديال القرفه والنافع وحبه حلاوة، يمكن معلقه. صافي اللي بغى يزيد يزيد، اللي بغى ينقص ينقص. انا تيجوني حارين شوية، انت باش كثر بزاف. وشوية الكوزه، شوية الكوزه، شوية الدخو تصدقوا مصلين تراوح. هنا غندير ضامه الزعفران، ضامه ديال الزعفران باش تعطينا داك اللون. غنحكها مع كاين اللي كيدير ديال القاعد هذيك كاين كيدير حكوها باش ما تبقاش لكم التكتلات في العجين. العجين صافي غنخلط هاد العجينة مزيان، عاد ندير نخلط النواشف، عاد نبدا نكب المقادير الاخرين. يلا نحركوا هادشي وحنا معاكم، كنتوما معانا. ملي كتحركوا المقادير كاملين النواشف، كتعاودوا تغربلوه بديك الغربيله الحمراء ولا غربال ولا اللي كان، باش ما يبقاوش دوك الحبيبات ديال النافع وحبه حلاوة وداكشي. واخا نطحن مزيان كيبقى كيبقى، ولا بقى غادي يخسر لكم الشباك. هنا البنات غنديروا 2 البيضات، 2 بيضات في 2 كيلو، كيلو في البيضة. الا اللي دار كيلو يدير بيضة وحده. نديرو تكون محاره المطبخ باش دغيا يتسرح. كاس ديال الزيت، نص عود ونص يسيون، مخلطه نص عود ونص يسيون، وربع ديال الخل، ربع كاس ديال الخل، واحد القطيره ديال المزهر، الروح ديال المزهر، قطيره حيت غنعجن بالمزهر. تقدروا ديروها في كاس ديال الماء نيت، حيت وراه مجهد. مارغرينه ديال الزبدة، مارغرينه كلها بواطه ولا مارغرينه؟ مارغرينه، مارغرينه احسن. هنا البنات مارغرينه ديال الزبدة كتذوبوها وكتخلوها حتى تتصفى، ما تبقاش فيها داك الماء ديالها وديك الكشكشه كتحيد. كتعطينا تقريبا 2 كيسان، نقولي كاس ونص، كاس 2 كيسان، واحد بحال قلتي كاس لاوي. صافي غنخلطوا هادشي والباقي غادي نعجنوه بمزهر، ولا خاصنا شي حاجة غنزيدو شوية ديال الماء. زيدو الماء، عندنا الخمارات جوج، 2 خمارات، غنديرو 2 خمارات البنات. صافي هادشي غادي نجمعوها ندلكوها، ماشي ندلكوها غنجمعوها تتجمعوا صافي. الميكا باش ترخى شوية. هنا البنات من بعد ما عجناها كورناها وكندلكها بالمدلك بحال هكا، وكنتنوها بحال الشكل المسمنه. صافي ديري لها بحال هكا وتستفي في بلاستيكه حتى تسالي كاملين. هاد الطريقة هادي كتعطيها واحد الهشاشه وكتمدد بالزربه ملي تبغي تخدميها. صافي البنات، من بعد ما ارتاحت غير خليه هنا، ما فيهش هذاك ال copyright. ايوا خليه. لا. صافي البنات، كما كنسرحها بهاد الطريقة هذه، وانا عندي هاد الجراره هذه، هي شوية عملية وما عمليه، فيها تماره شويه. واللي عنده الماكينة راه مزيان. انا قلت غادي ما ناخذ الجراره، خديت هذه تعذبات اختي شوية في يديها قاصحه. ولفنا حنا التشبيه. هي ولفات هذيك اسمها. نهرسها. صافي غندير. صافي هاد الحبال هادو كيتفرقوا بيناتهم. صافي خدمتي واحد ولا نخدمو انا؟ ديرهم كبار، ديرهم كبار، ديرهم صغار، صغيرين. كتجبدوا واحد من هاد الجهة واحد من هاد الجهة وكتقرصوه في الوسط وسعتيها. ديرهم كبار، كديرهم. صافي وكتجمعيهم. حاجة كتبان. هاي النص كتقصر داك الشكل ديال 8 وكتعطي هادشي. صافي هادي هي الطريقة غادي نمشيو عليها حتى النهاية. هانتوما كيجيو زوينين، بغيتو تصغروا بغيتو تكبروا بحال بحال. هنا البنات العسل درنا فيه واحد القصيرة ديال الزهر، هي الروح هي شوية، والزيت هي في هاد الكوكوت كاينين. وصافي انا نبقى نجيب plateau ونقلي وعادي تصفى من الزبد من الزيت والجلجلان. غنوريكم الاخر. صافي البنات، حنا هذه هي الطريقة ديال كنقليو العسل، كتقدر ديري الجلجلان. وهاد الخدمة ديال داك الشريط صراحة جات زوينة، انا حمقاتني وجات زوينة وجات بنينه. بالنسبة للبنات في كاس ديال اللوز، اللي بغا يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش، تيبقى هو غير اختياري وصافي. يلا البنات، السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. ما نطولش عليكم الفيديو، صافي راه الطريقة بانتو والقلي والطريقة راه باينة. وبالنسبة اللي بغى يخليها حتى لغدا راه عادي يخليها، راه كتبقى كدير في الثلاجة، ياك دير في الثلاجة وتكون مغطيه. بحال اللي ما فيهش ما يخدم ويقلع هذيك الساعة، اللي ما عندوش العوين يدير هذيك الطريقة راه كتجي مزيانه. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.